سلام البنات، اهلا وسهلا صحباتي البوكوسات الفنات. نهار جديد اختي، فيديو جديد. كيف الاحوال المحولات عندك؟ كنتمنى تكوني بخير وعلى خير. المهم فيديو جديد مع نهار جديد بطبيعة الحال، مع روتين جديد كما تعودتوا عليا البنات. انا كنشارك معكم روتيناتي ويومياتي، وان شاء الله حتى الوصفات. البنات اللي كيسولوني على الوصفات، انا علاش ما بقيتيش كتحطي المحتوى ديال الوصفات؟ المهم البنات، انا حاليا يعني كاين شوية الاهمال النفسي. ان شاء الله غنبدا الوصفات فراسي، غنبدا نشارك معكم كلشي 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 كلشي. يعني باش نقول لكم، راه كتجي بعض الفترات، ما غاديش نكذب عليكم، كتجي بعض الفترات ديال الاهمال، كتهملي فيا راسك، ما كتبقاش عندك الكانه اللي حتى تديري هكا شي وصفه وتنوضي وتوجديها وتعكزي. وانا من الناس اللي ما كنبغيش نعكز، ومن الناس اللي دائما كنحاول اختي العكز، وكنبغي نتهلا فراسي وكيعجبني نتهلا فراسي. ولكن المهم هاد الفترة ما عرفتش مالي، ولكن ان شاء الله كلشي ان شاء الله فايت. المهم كما قلت لكم، غادي نحاول ان شاء الله نرجع معكم الوصفات ان شاء الله، واي حاجة شاركتها راني غنشاركها معكم. كما شفتوا هنايا البنات، غنشارك معكم الفطير ديالي. بديت معكم la vidéo مع الفطور. دابا ما تعرفوا العطله، يعني الفطور حتى ل 11، 11 ونص، ل 12 على حسب الوليدات، تنخليهم يرتاحوا باش عاد مازال تكون عندهم واحد الطاقة يبداو عاوتاني اسبوع دراسي جديد ان شاء الله. وحنا اختي ما خرجت انا والوليدات هاد العطله، ما خرجنا فين. المهم ال programme ديالنا ما مشاش هو هذاك كما كنت باغا. كنت باغا نمشي للعروبيه، نديهم العروبيه، صافي ما كتبش. المهم معليش، صافي كنحاولوا نهرسوا روتين انا والوليدات وهادي المهم نضحكوا بيناتنا شويه، نجمعوا هادي وهادي وصافي، هذا ما كان. صافي اختي، درنا تما البيض بالخليع، الطاجين مع الفطور. صراحة غنديروه منه فطور منه غدا، حيت تقريبا كانت شي 11 ونص. ايوا صافي، المهم خليكم معايا تكملوا معايا دروتين. ما تنساوش البنات اللايكات ديالكم. لكن ها هي شفتوا، ها هي كدور ليا على شي حويجات. صافي حمي حيت الصبيبطات. هنايا غادي البنات نحك هاد المواعن عندي ديال الفطور، وعندي شي حاجات بقاو من البارح. صافي مسح حدايا البوطه. اختي قهرتني هاد البوطه، واحد الراس قال لي ديري لها غشيها بالالومنيوم وهني راسك. عاوتاني ملي كنغشيها ثاني كنوحل فيها اكثر، ما عرفتش نقول لها ما نخليها هكا. صافي غنرش على داك ال produit. واقيلا ما بقاش عندي البنات، اختي ما بقاش عندي. المهم ما بقاش عندي، كنت اللي بقى درتو البارح. صافي غادي ندير لها غتسيدو اوني تنخرج نتغدى، باقي ما تغديناش البنات. صافي يلا نغسل المواعنات وانتم معايا. ندير اختي، ندير البنات فاخره تشعل ليا باش ندير شوية ديال هاد البوطه. البنات كونساو ليا هاد اللعيبات هادو، ما بقاوش كيدوروا ليا بحال هكا، خصني تنحيدها هذا باش المهم تنبدا نصايبهم. فاخر حتى هو سالا ليا. خديت التليفون déchargé باش غنصور ليك. هاد اوني البنات هذا زوين صراحة. اختي ما خرجتش باش ناخذ، ماشي ما خرجتش كنخرج، ولكن كنسى خصني الليغات البنات يديا كاع بداو شو بداو كيطيبوا ليا من هنايا، من هاد البلايص من هنايا، معناه يدي طبيب بزاف باش يطيبوا ليا. شتو هانتوما اللون كيولاو حمرين بزاف البنات تيطيبوا ليا. دابا هاد الحموريه غيوليو مقشرين. الصباح البنات ماكينة الصابون هاد الاوتوماتيك الصراحة ليها واحد الاستعمالات عديدة، انني عوض ما نبقى نشلل ونصبن ونحك المهم كديري اختي كلشي. هي بعض المرات ما تصبنش لك مزيان، علاش؟ بان تيكونوا الحوايج فيهم شي طبايع اللي صعيبة اختي، ما يمكنش صعيبة، خصك تعاوديهم بايدك. انا الصراحة عمرني عاودت شي حاجة من موراها الا الابيض. الابيض تنعاود نديرو في جافيل ونعاود عليه دوره الا كان مكرفس. الابيض مكرفس مع الوليدات، وهذه اكثر الايامات ديال الرمان وداك الشيء والدلاع تيبقى داك الشيء مطبع. صافي صبنت اختي، صبنات ليا، mais غنسالي البيت عاد باش ننشر. صبنات لي دوره ديال الصبابط ودوره ديال هذا. المهم هذاك الشيء راه كان déjà منشور، هو غادي ندخلو عاد باش نشر الحوايج الاخرين. المهم هنا كنقول لكم خليكم معايا في هذا الروينه، غنهبط هذا الماريو. شوفي اختي العضلات، لان ليس لدي عضلات، تندير زعما تنواسي راسي باني عندي عضلات، ولكن اختي النفس كاينه، النفس حارة. ما عرفتش اختي، انا ما كرهتش نلوح كلشي هاد الحوايج، ما كرهتش نلوح كلشي ونخلي تصبينه وحده توسخ، نحطها نجلس بلاش تتنشف ليا ونعاود عاوتاني نلبسها وصافي. كتبت بالشوايط حتى حاجة ما تحمر الوجه، mais غير تبغي تلبسي ما كتلقاي والو والو، ما كتلقاي والو، مشكلة البنات. وهنا اختي كندور على الجيوبه ديال مول الدار، ربما يكون ناسي شي صف، حيت ولفتها فين ما كنبغي نطوي شي حاجة كنلقى 10 دراهم، 20 درهم. المهم وبس لقيت والو، zéro درهم اختي، مخلي والو الشحوفات. غنوريكم البنات مشينا البارح خرجنا، ومهم شنو تقديت، شي حاجات بسيطه. المهم خديت لهم هاد التقيشرات هادو اختي، واخا اختي غاليين، 69 درهم هاد 3 ب 69 درهم، شوية زايدين فيه اختي، زايدين فيه. صافي خديت لها هاد les bottes، منو les bottes منو بحال les bottes بحال espadrille عالية بحال، المهم sport classe بجوج، زويون وسخيخن. هذا صراحة رخيص، دايرين فيه برومو 230 درهم، les bottes ديال نوال 230 درهم. وما نسيتش اختي راسي، ما بقاتش عندي سبادريه، والله يا اختي ما بقاتش عندي، كنسى راسي، كنبقى الوليدات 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 الضر. انا بعدا هملت راسي. هذه شوية حاجة زوينه، واخا شوية زايدة في الثمن اختي، 350 درهم اختي، 300 و 350، 49، 300، ما فيهاش برومو. هادي مازال ديال نورهان. نتوما شحال كندير؟ 300 وشي حاجه، في برومو 200 و 230 درهم. وصافي اختي، انا كيعجبوني السبادريات، انا من النوع اللي ما تنحملش الصنادل وما تنحملش دوك البالغينات وداك الشيء. عزيز سبادريه بحال ما هكا sport، لبسها مع الجلابه، لبسها مع كلشي. واختي واش انا عند الوليدات اختي كتبقاي تشوفي في راسك، ما كتبقايش تشوفي في راسك، كتفكي راسك مرة في العام. معليش شوفي، معليش اي تضحية خديناها. المهم كنتمناو من الله غير الوليدات يخرجوا لنا صالحين ويخرجوا يعني بمستقبل زوين. وهذه ما كتمشيش التضحيات ديالك هكاك كما كنقولوا هباء منثورا. هادشي اللي كنتمناو، يخرجوا صالحين ومهديين يا ربي، ويكونوا حسن منا ويعيشوا حسن منا ويوصلوا حسن منا، وحتى الحوايج اللي ما وصلناش ليهم حنايا يوصلوا ليهم هما يا ربي يا ربي. صافي هنايا كنعزل اختي اللي نقية واللي ما نقياش، حيت الوليدات دابا ملي كندخل انا من الحبل، سمحوا لي على الضجيج البنات، حيت كنقول لكم الدار عندي على الشارع، وضروري اختي ضروري من الضجيج، نستسمح. صافي هنايا اختي شوفوا هنا مخلطين ليا الحوايج موسخين مع النقيين مع اللي مدخله. معليش شنو غادي ندير، راه الوليدات هما هادو اختي، والدار صغيرة ايوا والماريو صغير، والحمد لله على كل حال اختي. الصحة هي الاهم، انا الحمد لله وشاكره، وكنتمنى الله تكون الصحة وكل شيء ان شاء الله يداوي يا ربي يا ربي، يسهل عليا في شي دويره البنات كبيرة يا ربي. وصراحة هاد العتبة كما كنقولوا هاد العتبة ما عاطينيش في الصحة ديالي، الحمد لله. هاد العتبة يعني شفت فيها بزاف الحوايج، شفت فيها السحر بزاف. البنات اللي كانوا متبعيني في التيك توك ولا من الاولين، البنات اللي كانوا متبعيني من اليوتيوب في الاول، عشت في هاد العتبة بزاف ديال الامور، عشت فيها الحسد، عشت فيها السحر، عشت فيها المرض بزاف يا ربي السلامة. يعني الصحة ديالي كليت فيه، واخا هذاك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، ولكن حتى العتبات تا هما كنتمنى يا ربي دعيو معايا. اي وحده وصلت باقا معايا هنايا وكتسمع هاد الهضرة دعي معايا باش يسهل عليا الله بشي عتبة اخرى يا ربي، وتكون ان شاء الله كبر من هادي ان شاء الله، وتكون تدخل عليا بالصحة، هي الاهم الصحة البنات وراحة البال يا ربي. وباغا حتى نبدل، ما نكذبش عليكم باغا نبدل. صافي هنا البنات طويت الحوايج، هبطت الماريو. درت عليه خفا زبا غير الجهة ديالي، الجهة ديالي هي اللي كانت مرونة. صافي غنحيد اختي الصبيبطات حتى هما ينشرهم. صافي فركاتهم ليا الماكينة، الله يسهل عليها الله يحفظها. صافي البنات وغندوز حدايا كما كتشوفوا داك الزاج هو غنمسح المراية تمايا، وندوز حدايا الزاج نمسحو مسيحه خفيفة. المهم واخا اختي الزاج انا كيتلمع ليا بزاف ما عرفتش علاش، واخر مرة ما كنتش درت لي الماء ديال الزاج. صافي كنت يا اختي ما خلانيش نمونطي هذا، ما عرفت شنو كيبيع واش غندير ليه، كون قال لي ندير ليه اشهار البنات. قول لي اسكت 5 دقائق نمونطي وندير لك اشهار. صافي اختي غادي نمسح هاد المراية، واخا حتى هي ضايقتني وما عرفتش فين نديرها وما كاينش بلاصتها والبيت صغير، معليش. صافي هنايا مسحتها وتمايا غادي ندوز نمسح تمايا الزاج. شوفي اختي على راحة بوطه مسحتها فركتها، واخا ما كاينش ال produit درت لي اختي الزيكسو وحكيتها. شوفي اختي النقاوات. صافي غناخذ شوية اللحسه البنات، هذه اللي كنت مصايبه لوليداتي، ولكن دابا انا حيت مع المرض وداكشي غادي ناخذ منها دابا شي معلقه بعد الفطور. صافي اختي الغدا باقي معطل، الغدا ما غادي ما نطيبوش دابا، غنجلس شوية وعاده باش نوض شي طويجين ولا شي حاجة، حيت صافي plein فطور معطل حتى 11:30. صافي راه بحال الغدا. شوفوا هنايا البنات هاد الكليسه ها هي جمعتها المجيمه تما، صافي خرجتها القديده البنات. صافي غادي نحيدو، صافي نشف واقيلا، صافي بارك عليه 3 ايام. صافي هنايا البنات شتو، صافي هنايا دوزتها بمسحه، بقات لي نفرش على الطابيه. صافي اختي كلشي نقيقي دابا. هنايا البنات نشربت هذيك التصبينه ديال الحوايج. ما عرفتش غنكمل معكم la vidéo ولا نسد la vidéo هنايا تشوفوا تتم في فيديو اخر، باش هكا باش ما نبقاش نغبر عليكم. صافي هذه سالات المهمة ديالها. كتسالي البنات كتفزك ضروري تلوحيها هكا تنشف في الحبل ولا ما مسخاش، ولكن كتفزك. هانتي اختي ضروري هذه اختي منا كتحافظ لك على الحويجات من الفزوقيه. شوفوا شحال فازقه. المساندة الرسمية والزيف ديال حياتي. دابا اختي غادي ناكل اللحسه ديالي اللي وجدت. انا ما كنتش بغيت ناكلها صراحة، كنت موجداها للدراري، ولكن جات دابا استدعات الضرورة باني ناكلها. بسم الله. شي ندير خويت ماشي. يلا bye bye.